محمد ايده خشنه وقلبه ناعم حيل. محمد ايده خشنه وقلبه ناعم حيل، راعى اغنام لكن منصبه كبره. محمد ايده خشنه وقلبه ناعم حيل، راعى اغنام لكن منصبه كبره. دور بالرتب سيدنا من ادم لهاليوم من هو اللي عنده رتبه فاطمة الزهرة؟ السلام الله عليكم. محمد ايده خشنه وقلبه ناعم حيل، راعى اغنام لكن منصبه كبره. دور بالرتب من ادم لهاليوم من هو اللي عنده رتبه فاطمة الزهرة؟ مو ام محمد سيدنا، بس عظيم اخلاق، استحى الله محمد ما قبل يقرا. مو ام محمد بس عظيم اخلاق، استحى الله محمد ما قبل يقرا. محمد على الارض من يمشي مثل الماي، ويم باب الفقير يبسط بعمره. قضى عمره محمد خادم الاسلام، لا زور مناصب لا طلب اجره. الدين العد محمد يرفض ال سعود، ما يرهم علم بعقول المحجره. وام عليك قالوا سيد ابو سالم، اريد نطول على الجماعة، وانا اصلا تطفل مني تقدمت على خدام الحسين. محمد ايده خشنه وقلبه ناعم حيل، خادمك ابو سالم، راعى اغنام لكن منصبه كبره. دور بالرتب من ادم لهاليوم من هو اللي عنده رتبه فاطمة الزهرة؟ مو ام محمد بس عظيم اخلاق، استحى من الله محمد ما قبل يقرا. محمد على الارض من يمشي مثل الماي، ويم باب الفقير يبسط بعمره. قضى عمره محمد خادم الاسلام، لا زور مناصب لا طلب اجره. الدين العد محمد يرفض ال سعود، ما يرهم علم بعقول المحجره. واقول هي مشكلة حقيقة، حقد قديم وثارات تؤرقهم، كأن فيهم جراح ليس يندمل. قوم إذ استخصموا كانوا فراعنة يوم، وإذ حكموا كانوا موازينا. هذا مو لي أبو مصطفى لأحد الشعراء، ولكن استوقفتني لموقف أنه هم يعرفون رسول الله صلوات الله عليه وسلم حق المعرفة وينكرونه. وهذا الخادمك مقدمة لهذه القصيدة: أكتبت حزني على باب من الوهم، أم الوهم يكتب حزنا عند أبوابي؟ هل مفرداتي نقوشا صاغها الدهر، وقصائد السياب صرعى عند أهدابي؟ والليل يجمعني بالحب منغمر، وأرتدي الليل صبرا بين أسبابي، وأنظر الصبح أن ألقى به أملي، ويوصل الصبح قلبي عند أحبابي، ونازك الشعر تبكي عند مأذنتي، بين اشتياقي وروحي سحر كتابي. وأم عليك قالوا دايخ بهاي، هسه خلينا نسولف بيناتنا. أم عليك قالوا دايخ بهاي، أم عليك قالوا جاوبني دايخ بهاي. أما أم شلون إذا اسمك محمد؟ صلى على محمد. أم عليك قالوا دايخ بهاي، أم شلون إذا اسمك محمد؟ جبرائيل إذا أذن بالأملاك بعد اسم الله باسمك هو يشهد. يا أم اللي يخلف مثل زهراء غصنها ورود حد المهدي يمتد. فريض اسمك محمد للعبادات، فريض اسمك محمد للعبادات، باب المأذنة بلياك ينسد. محمد حتى صوتك كان قرآن، اللي قبلك يسمع التجويد على الخد. خادمكم.